ما شاء الله ما شاء الله. جينا احنا هون على المطعم، شوفوا الناس اللبنانية ما أكرمهم وأحسنهم، وخصوصا أبو محمود. جيت بده يعمل لي قهوة. أكيد وجباتنا. تسلم تسلم، الله يحفظكم جميعا. طبعا كل شيء بدكم، ني مالح كله موجود. الرفاعي، الله يحفظ الرفاعي. واسعاره طبعا بلاش، اسعار بلاش، 4 دولار مقارنة بالاسعار اللي عندنا بلاش. ما شاء الله ما شاء الله. السكر وبلا سكر؟ ايه بلا سكر. هاي عم يضيفونا كمان مجانا، شوف ما احلاهم وما احسنهم. هذا احلى فنجان قهوة. سلم ايديك وقلبك، الله يحفظك. تسلم تسلم. هاي كمان اهلا وسهلا فيكم. سلم ايديك وقلبك، الله يحفظكم. تفضلوا عنا هون على لبنان وعلى الرفاعي.